زبائننا، راح نوضح لكم طريقة إزالة الحشر في حال حشرة العدادة. مرات يدخل جسم غريب ويا الفلوس أو تكون الفلوس ممزقة، فتعطي هذا التحذير. من تعطي هذا التحذير، أضغط على ال C، أتأكد من الجهاز ما يكون بداخله فلوس، بعدها أضغط على الشاشة، تلقائيا راح يلغي التحذير وتبدأ تعد. في حال ضغطت على ال C وظل ال message موجود بعد ضغط على الشاشة، الجهاز يحتوي على بوابتين. هاي البوابة الأولى من هنا مفتاح ومن هنا مفتاح، أي واحد أضغطه وأرفع، أتأكد أنه العدادة خالية من أي جسم غريب أو بقايا الفلوس. الباب الثاني هم أيضا أتأكد من أنه ماكو باقي فلوس داخل العدادة، بعدها أضغط ال C وأضغط على ال message وراح أخلي الفلوس تبدأ العدادة. هذه العدادة تميز بعدة سرعة بيها. طريقة تغيير السرعة، نضغط على الإعدادات، نختار ال speed السرعة. السرعة بيها ال low اللي هي أقل شيء، ال medium وسط، high العالية، وال ultra high اللي هي أعلى شيء 1600. حسب حاجة الزبون ممكن نختار السرعة نزيدها أو نقللها.